لسه ما عملتوش غدا؟ طب الحقوهم بقى بسرعة بصينية تجنن، هيعملوا منها سندوتشات رهيبة بإذن الله. محتاجة فلفلة ألوان وبصلاية متوسطة بيضة وزيها حمرا ومعلقة صغيرة زبيب، ومعايا طماطميتين صغيرين قطعتهم مكعبات صغيرة كده، و3 بطاطسات كبار حمرتهم. ويلا نجهز الصوص. هحتاج معلقة كبيرة جبنة كريمي أو فتة، أنا استخدمت كريمي من الأصدقاء، عليهم معلقتين كبار زبادي، ومعلقة كبيرة باربيكيو صوص وزيها مايونيز. وعلى طرف المعلقة الصغيرة حطيت بابريكا مدخنة وفلفل أسمر وتوم بودرة، وقلبتهم بسرعة كده. وجبت كوباية صغيرة حطيت فيها معلقة صغيرة من زبدة الفول السوداني، بتضيف دفى كده ونكهة لطيفة قوي، وفكتها شوية بمعلقة صغيرة مية سخنة، وبعدين ضفتها على الصوص اللي عملته وكملت تقليب لحد كل ما تجانس مع بعض. في طاسة على النار هحط مكعب زبدة وهنزل بالخضار بتاعي يتشوح، ولو بتحبوا الخضار مقرمش ما تدبلوش قوي، لو عندكم كبار سن سيبوه يدبل تماما. وحطيت نفس البهارات اللي على الصوص، بابريكا مدخنة وتوم بودرة وملح بسيط كده، وما حطيتش فلفل بصراحة علشان بيتعب المعدة. وقلبه كويس، واول ما يدبل انزلوا بمكعبات الطماطم وسيبوها دقيقة لدقيقتين، وبس كده احنا جاهزين لرص المكونات. نفس الصينية شلت بس منها الخضار، وهبدأ برص البطاطس وبعدين الخضار وبعدين الصوص، وهختمها بجبنة موتزاريلا. عايزين مطة اعلى حطوا جبنة اكتر، انا كانت مجمدة لسه ملحقتش تفك فاكتفيت باللي فك منها، ولكن تقدروا تزودوا وممكن تحطوا مشكل جبن مطة براحتكم وتدخل تحت الشواية. وبرضو لو عايزين مطة عالية ما تسيبوهاش تبقى دهبي قوي كده، خلوها دهبي خفيف خالص. كلوها في عيش فينو او بلدي، عايزة اقولكم جميلة جدا ما شاء الله، وبالهنا والشفا.